ما كانش commentaire يدمرني وما كانش commentaire يعجبني malgré tout ça، style تاعي و la façon تاعي و ما كانش commentaire يدمرني. كنت نلقى واحد كاتب لي وليدي، نتحداكم اي واحد من style تاعي ولا je sais pas انا كيفاه، الناس تقول له وليدي. Merci beaucoup، ربي يعيشك، والله ربي يعيشك، merci beaucoup، c'est gentil. اني باش نسوت ولا اني sensible شوي برك، انا كي نقرا des commentaires كلها.